كون ذكي واسألها كتير. صحيح رفيقتك المجهولة. المجهولة؟ ايه هي رفيقتك يلي ما بتذكري اسمها، حلوة مثلك يا ترى؟ ولا أنت أحلى؟ شكراً على هالمجاملة الراقية. ايه رفيقتي هي حلوة كتير وناعمة، بس على فكرة هي عكسي تماماً. أنا بلبس جينز وهي ما بتلبس غير الساري. والحقيقة الساري كتير بيلبق لها. قصدك جمالها هندي تقليدي، ساري مع أساور. ايه ساري وأساور ونقطة الجبين، كمان حلقات كبيرة وحلوة. طيب طالما ما بتشبهوا بعضكم كيف صرتوا رفقات؟ لأنه المختلفين بينجذبوا لبعض مثلنا نحن. خياراتنا مو متشابهة أبداً. بصراحة كونال هي بتشبهك تماماً على فكرة، لطيفة. بتعرف كنا نجن وننبسط سوا كل الوقت، وكل يوم عنا مغامرة. كانت أساورها كل الوقت ترن. كونال لو إنك تعرفت عليها قبل ما تعرفني كنت أكيد تزوجتها. إيه وبعدين بكسر لها قلبها. ليش؟ لأنه من بعدها كنت رح أعرفك وأوقع بحبك وغرامك، وما رح أقدر أعيش من دونك أبداً، لأنك حبي الوحيد. ولما تلاقي العسل بتنسى الحلو والسكر. تعال استني اسمعي شوي، هالبنت الهندية التقليدية لها اسم ولا وقت بدي أحكي عنها بقول المجهولة؟ طالما علاقتنا مقطوعة ليش لتعرف اسمها؟ خلص شيلنا من هالسيرة، تعال. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. واو المكان حلو كثير. سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. ليكي مولي، تخيلي نشوف رفيقتك المجهولة هون. بلا غلاظة، شو ما في غيرها بالدنيا عيد ميلاده اليوم؟ ما بتعرفي كل شيء بيصير. مو معقول. حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة حبيبتي ناندين، سنة حلوة يا جميل. بس اوعك تاكلي كتير. لازم تنتبهي على جسمك منيح، لأنه أحلى شي فيكي. كونال، شبك بشو صافي؟ انت بتعرفي اني فضولي كتير، عم بتخيل نشوف رفيقتك. مو معقول، هي بمومباي؟ هالشي مستحيل، ما بتوقع انها تطلع من لاكنو. مرق كذا سنة بتكون تغيرت. ما حدا بيتغير. واو، شامبانيا؟ عيد زواج سعيد مدام. شكرا لك. شكرا حبيبي. صحة وهنا. واو كثير حلو. من جديد اجيتي على مومباي؟ صار عندك رفقات؟ الحقيقة تعرفت على كتير ناس، بس ما فيني سميهم رفقاتي. بكل الأحوال بهذا الزمن صعب تكوني صداقات. صداقات الطفولة حقيقية. لأنها صادقة وكتير عميقة، وما في شي بالدنيا بيعوضك عنها. عظيم، حكيك كتير حلو، ما حدا بيقدر يعوض رفيق الطفولة، عن جد معك حق. تمام أستاذ، أكيد على اتفاقنا، ما تقلق. أنت كتير رومانسي كونان. إيه بس ما عم بقدر أكون رومانسي بالدرجة اللي بحبها. بتعرفي إنه حياتنا سوا ما خففت حبي؟ بالعكس تماماً. بتعرفي شغلة؟ أنا حابب إني أنصح كل العزابية. شو النصيحة؟ إنه ما يتزوجوا. ما يتزوجوا؟ لأنه إذا كان في بنت حلوة وكانت فوقها زوجة منيحة وطبيبة كتير ناجحة وكنة ظريفة وإنسانة صالحة لدرجة بتحسس اللي معها إنه مقصر، فهي بنت وحدة ما في غيرها، وأنا اللي لقيتها وهن مستحيل يلاقوا مثلها. بتمنى لكم يوم حلو. إذا لقيتوا بنت مثل مولي تزوجوها فوراً. صحتك مولي. عقبال عيد زواجنا 50. كلي. نانديني. آسفة. بلاهم تصرفاتك الغبية. عملت هي الحفلة كرمال الزباين، بقى لا تفضحيني قدامهم، وبعدين بدك ترجعي معي على البيت. كلي هلا. عادي حبيبتي. عفواً، نحن ما طلبنا هذا الكيك. كونان؟ لا، هذا الكيك ما جزء من خطتي. أستاذ، أصحاب عيد الميلاد عطونا هذا الجاتو وطلبوا منا نوزعه على الطاولة. wow، قديش ظراف. خلينا نقوم نعايدهم. طيب بس لنتعشى بالأول، هلا بيبرد الأكل. فكرة حلوة. انبسطنا كثير. الحفلة حلوة. شكرا كثير لك. شكرا سيد جوبتا، أنت حدد لنا موعد ومنلتقى، وأنا ببقى بخبرك بخطط ومشاريع المختبر. تفضل تعال عندي على العشاء، نحن انتقلنا على بيت جديد من فترة قصيرة. ايه بتشرف، إذا العشاء من تحت إيدين المدام فأنا رح إجي أكيد. ايه طبعاً. الحقيقة نانديني طبخاتها كتير طيبة، تعالوا دوقن. كتير حابب إني دوق. بالمناسبة راجديب، أنت رجال كتير محظوظ، لأنك قدرت تلاقي مرة بهالجمال هاد وطباخة شاطرة بنفس الوقت. بتشرف أكيد. شكراً أستاذ. قومي خلينا نعايدهم أول. تفضل سيد جوبتا، خليني وصلك. يلا حبيبتي. لو سمحت، وين راحوا الجماعة؟ مدام هلأ خلصوا الحفلة وراحوا. طيب مو مشكلة، خلينا نروح. كنا لأنا تعبانة، روح جيب السيارة لهون. طيب استني برا، أنا رح جيب السيارة وأجي. ماشي. شكرا على الحفلة. شكرا، شرفتنا بحضورك. شرف إلنا. انبسطت كثير إني إجيت. شكرا سيد جوبتا، شرفتنا. شكرا كثير على حضورك. الشكر إلك على الحفلة الحلوة راجديب. طيب، عيد ميلاد سعيد مرة تانية مدام نانديني. طيب راجديب، منشوف إذا رح نلتقى مرة تانية. سيد جوبتا أنا آسف. أنا آسفة. عفواً. أخي، ممكن تدلني كيف بروح على أنديري؟ من هذا الطريق ولا من هذا الطريق؟ أنا مو من المدينة. أنديري بعيدة كتير من هون، في موقف باصات هنيك، اطلعي بالباص رقم 53، هذا رح يوصلك على أنديري. كونال، صار لي زمان ناطرتك حبيبي، وين كنت؟ آسف مولي، بس الحقيقة في بنت طلعت فجأة قدام سيارتي، ولبين ما استوعبت يلي صار كانت اختفت. وما كانوا رجليها التنتين شمال كونال؟ بتمنى ما يكون عم يتهيأ لك الموضوع. شوفي هي، تركت لي وراها ذكرى وراحت. نانديني؟ ما بدي تشلحيها من ايدك ابدا. وعد ما رح اشلحها. مولي انت منيحة؟ مولي. Thank you. شو كنتي عم تعملي عن موقف الباص؟ هو ما لقيت تاكسي ففكرت ممكن. ففكرت؟ نانديني ليش انت بتفكري؟ ما بفكروا الا الناس اللي في عقل براسهم. اخر شغله ممكن تعمليها هي انك تفكري. اسفه. وين بينصرف الاسف تبعك هاد؟ خسرته لهداك الزبون بسببك، يعني انا ما رح اخلص من قصصك ابدا. العالم رح يقولوا عندي كتير مصاري، بعمل حفلات بأفخر المطاعم، وتارك مرتي راجع على البيت بالباص. شو مشان سمعتي قدامهم؟ لك انت ليش ما عم تقدري هالشي؟ بسبب تصرفاتك رح اخسر كل الزباين واخسر سمعتي كمان. نانديني، اصلا انت ما خرج تطلعي لاي مكان، بلبسك اغلى اواعي وبركبك بافخر السيارات وبطعميكي اطيب اكل، بس مصرة تضلي هيك. عن جد انت فالج لا تعالج. الصوت بيشبه صوت مولي. معقول شافتنا عم نركب السيارة؟ معقول عم تلحقنا؟ شو عم يصير معك؟ ولا كأنه زوجك عم يحاكيكي. أنا ما كان لازم أخذك معي، لازم أتركك تقضي الليل نايمة بالشوارع مشان تتربي منيح، بس شكلي دللتك زيادة عن اللزوم. أهلك ما دللوكي مثلي، لا علموكي ولا ربوكي. خرسي خرسي، ما بدي أشوف ولا دمعة وحدة. بنزلك من السيارة فوراً، بكرة عندي مؤتمر بجوا، إذا برجع بلاقيك مخبصة من وراي ما تلومي إلا حالك. آخر مرة شو عملت فيكي؟ تتذكري؟ هي المرة رح أعمل أكثر. حطي هالشي حلقة بإذنك، فهمتي؟ وين أسوارتي؟ هي آخر ذكرى ضلت معي من مولي، ما بصير تضيع. يا ربي وينها؟ حبيبتي، عشو عم تدوري بهالغرفة؟ على احترامك؟ عم دور. شو؟ على كنت عم دور. بستغرب أحياناً منك كيف بتتصرفي. يعني ما بتعرفي تقولي دغري على شو عم تدوري؟ ضيعت، أنا ضيعت أسوارتي. اسوارة ذهب؟ لا، مجرد اكسسوار، اكسسوار يمكن نسيناها بغرفة الفندق. إذا منرجع هلأ احتمال إنه نلاقيها. طيب يلا ندور عليها. عن جد أنا رح جيب جزداني. ليش عم تطلعي فيني هيك؟ امبارح ركضتي وعملتي دراما قدام موقف الباص وبين كل العالم، يمكن وقعت هنيك. شو مفكرة انتي؟ نروح مشان ندور عليها بحاويات الزبالة ويقولوا العالم شو ليكو راجديب تاكور اللي عمل لك حفلة مطنطنة عم ينبش بحاويات الزبالة هو ومرته. دوري على مخك بالأول، بركي بتلاقيه وبتصيري تفكري شوي على القليلة. مو معقول شو بتنزعي مراء. ليكون ما عجبك كلامي؟ انت بتضيعي اسوارتك وانا لازم اروح دور لك عليها؟ غريب، ما بتبطلي حركات الأولاد. جيبي اغراضك، خلينا نروح. يلا استني. مرتي الغالية. يلا. شوفي، قربي لعندي ورح تعرفي بعدين. برمي؟ ايه برمي. امشي لشوف شوي. يلا يلا. شو هالحلا؟ قربي لهون. لك تعي. ارجعي افتلي. طيب وطي وطي، لك خلصيني. وطي كمان، لك شبك. شو هاد؟ شو هاد؟ شو هالجسم؟ مقضيتيها أكل؟ شي أكيد. كل اليوم ما عندك شغلة وعملة غير الأكل والشرب، فعادي يعني. سمعتيني عم قلهم لأهلك رح دللها وما خليها تحتاج شي؟ نانديني، أنت ما بتعرفي ليش تجوزتك مو هيك؟ لأنك كتير حلوة وبتجنني. بس إذا صار أي شي لجمالك يا حلوة، ما عاد بخليك تروحي معي لأي مكان. وإذا صرتي سمينة وبشعة، رح زتك برات البيت مثل الكلبة. إيه؟ وما في مكان تروحي له. لك حتى أهل ما عندك حبيبتي، بس ما رح أشفق عليكي مسكينة. رح نزل وزني، رح اعتني بحالي أكثر. لوين رايحة؟ كنت رح بدي جهز حالي. بعدين بتجهزي حالك، بس لسه عندك شغلة وحدة ما عملتيها. أنا هلأ خلصت حمام. ايه حلو كتير، بترجعي بتتحممي. إذا تحممتي مرة تانية ما رح ينقص منك شي. يلا تعي. لمشاهدة المزيد من الحلقات يمكنكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل الإشعارات. لتكونوا أول من يشاهدها.